تفرج، هذا malade راه جاء 2 تاع النهار، يقولوا مصطفى تفضل مكتب القبول، صور مكتب القبول. العساس اللي يقول له شو يريد، ها هو تفضل روح. حاضر، ما كانش يواجهني، ما عنديش يواجهني، كان كاين واحد يواجهني يواجهني، الطبيب ولا المدير. هذا مكتب الطبيب، تفضل مكتب الطبيب، ها هو ما يشعش واحد، تفضل تبع لهم. اروح، هاي كده كراسي، ما كانش مرض، اروح، اروح، ما يشعش لا المرض لا طبيب لا المدير لا الفرمي، ما يشعش واحد. المخرج، المخرج مصلحة الولاية، ما نقدرش نعرف من هنا، ما نشعرش فيها. تفضل تبع الولادات، ما يشعش واحد. اروح، اروح، تبعني تبعني، امشي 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 بسرعة بسرعة بسرعة، وأنا ندير كيما نرى، لأنه راه يجاع من الشروق كل نهار يسمع. هاي كده هم يتعب واحد. تفضل له، هذا شوف له، أروح، تفضل تفضل تفضل، أروح أروح أروح، تفضل ما نمشيش. هذو الكراسة، هذو السرة السرة، تفضل أروح أروح، شوف تفضل. هذا وش كاين؟ أشوف هنا بيت، شوف اللباب، أروح تفضل بيتنا، صور بيتنا، صور بيتنا هنا، صورها صورها، مشهد ما يتعاش لا بالحضرة لا بالكاغط لا في ألجيريا لا في نيجيريا. تفضل أروح، تفضل أروح، تبعني تبعني، أروح أروح، تبعني تبعني، أروح أروح، تبعني تبعني. المرض يعني جايين على جاله، ها هو راه اللي ثار الرجع، هذا المرض، هذا المرض ها هو راه عنده ساعة هنا يستنى ينتظر على 2 تاع النهار، ها هو راه المرض. إذا مات نطالب السلطات تجي تدير تحقيق، تجي تدير تحقيق، ويروح حتى للسطيف ويدير له التشريح. إذا مات، إلى حي ثاني مطالبة السلطات ثاني تجي تحقق في الموضوع، تحقق في الموضوع في وزارة الصحة. تفضل أروح، أروح نزيد نوريك مشهد آخر، أروح نزيد نوريك مشهد. تفضل، هذا المكتب الآخر اللي هو تعليم، ها هو أروح، تفضل دور منا، زيد دور منا، زيد دور منا، شوف لابابو، صور لي لابابو وصور المشهد، صورنا. تفضل دعني. هذا العلاج بس كانوا يسمعون الفجر، اما المرض هو الغد، اما المرض ها مرض، ها مرض، واللي قبل ذكرت لكم اللي هو وريتكم هذا المرض، وروح من قاعد واحد روح، وانا عندي نعقاب هاني رايح. الساعة ها 2 ولا 2:10 ولا نشوفوا الساعة سنة، السنة نشوفوا الساعة هنا، هاي 2:19، la date 29، هاي أروح سجلها سجلها.